هذه القصيدة مهداة من الصديق الغالي عصام للصديقة الغالية خالدة. كل الليالي دون وجهك مظلمة، لو ألف بدر في السماء متممة، وبغير صوتك أي صوت طاب لي، أذناي من كل المشاعر معدمة، وشفاك تعقيب لروح فريدتي، وطهور جرح الروح أنت وبلسمة، وعماد قلب العاشقين تميمة قد رتبت دقاتها المتلعثمة. يا أجمل الصلوات في ليل الأسى، يا آية بمقامها متنغمة، يا كل تغريد العصور تحية أسميتها بعد الدلال مسيلمة. عصام.